Guys، شفت بنت كتير جذابة ومهضومه عم تحكي على الواتساب. خلينا نسال شو سر جمالها. تعال تعال، ان شاء الله ما تنسى. Hi، فيني اخذ وقتك دقيقة؟ كيفك؟ نقدر؟ معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. Okay. بقول لك اسم الله، شو سر جمالك؟ Thank you، خلقة ربنا واهلي. Thank you لاهلك. اه، لانه هن جابوك. اسم الله، عيونك هدول صح مش lenses؟ لا. Guys، ليك عيونها شو حلوين. بقى بدي اسالك سؤال، عامله شي عملية تجميل او بوتوكس او filler؟ لا بعد. ما عملت. اسم الله باين عليكي موديل. Yes، model. صح؟ Yes. اسم الله، اسم الله، بيلبق لك كل شيء حلو. بعد بدي اسالك، انت مع عمليات تجميل ولا ضد؟ انا مع عمليات تجميل اذا بحاجة الشخص لعمليات تجميل. طب بتستعملي شيء لوجهك، كريمات، شيء هيك هيدا؟ وعن جد؟ كل يوم. كل يوم يعني. فيني اعرف الكريم اللي تستعمليه لوجهك اسم الله قد ايه سعره تقريبا؟ حدود ال 300 دولار، 400 دولار. اوه، شو هيدا؟ لازم نستعمل منه نحن لكن. طيب، thank you كثير، nice to meet you. Nice to meet you.